عندك. بس وجهها وجهها هيك. فيديو؟ ايوه بس بس. هذه الان هي شغالة هيك. هذا الان احنا في مطعم وصف في صحارى سنتر، وهذه اكبر بيتزا موجودة في الامارات، 28 انش. ها؟ طيب هذه تسال يعني كم سعرها لو اخذناها؟ هذه السعر بتاعها بيبتدي من 155 درهم. 155 درهم بس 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 tomato cheese. هذه نسوي لكم دعاية. مشكور استاذ. نفس الدعاية نصور كمان المطعم شوي هيك، نسوي لكم دعاية لكم. المطعم طيب. وايوة بس تعال نورا نورا تعالي عشان تطلع معنا الفيلم. وبعدين بصراحة احنا جربناها، هي الطاولة هون جربناها وبالفعل اكل لذيذ. وهي كمان عمي نعمان، لدرجة اكلنا الصورة. حتى الصورة اكلناها. ايوه وهي كمان شو رايك؟ شو رايك؟ زاكي. وهي هي كمان طالب بس طالب نرجع كمان مرة ان شاء الله. الف شكرا جزيلا. ولازم تصور نفسك هلا نصورك انت. وهي نصورها هيك. وهي الاخ ايش اسمه؟ اسم نبيل، الاخ نبيل كمان. شكرا جزيلا، بارك الله فيك. say hello. يلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.